كم اليوم الدرس ديالنا هو لو بريزون دو فيرب اون او ار باش نصرفو فيرب كيسالي ب او ار في البريزون. خاصنا نعرفو جوج ديال الحوايج اللي هما مهمين. خاصنا نعرفو لي تيرمينيزون ديال البريزون ديال لي فيرب اللي كيساليو ب او ار وكيفاش غنصرفوه. حنا عرفنا لي تيرمينيزون، ولكن دوك لي تيرمينيزون فين غنحطوهم وفين غادي نديروهم، وهادشي اللي غادي نخدموه دابا. خليكم معايا باش تعرفوا كيفاش تصرفوا فيرب كيسالي ب او ار في البريزون. اول حاجه غادي خاصنا نعرفوا لي تيرمينيزون. كاين لي برونون بيرسونيل je, tu, il ou bien elle، وكاينه nous ou vous ou elle avec s ou bien elle avec s. les terminaisons ديال هاد لي برونون بيرسونيل في الاول او، في الثاني او اس، في الثالث او مع نو او ان اس، ومع فو او زد، ومع il ou bien elle او ان تي. ملي كنعرفوا هادو ان في جو لا تيرمينيزون ديالها كتكون دابا كيفاش غنحطوا هاد لي تيرمينيزون هادو؟ خاصنا نعرفوا كيفاش غنحطوهم وفين غنحطوهم. غناخذوا فيرب اكزامبل كوم شونتي. هاد لو فيرب هذا مطلوب منا اننا نصرفوه في البريزون وهو كيسالي ب او ار. ملي كنشوفوا فيرب كيسالي ب او ار سافو دير هادو هما لي تيرمينيزون ديالو. كاينين ديك خاصين وغادي نشوفهم في فيديوهات اخرين، مي اليوم غادي نهضروا غير على لي فيرب العاديين اللي كينتميو لو بروميير جروب. كنشوفوا انه كيسالي ب او ار، اذا لي تيرمينيزون اللي خاصنا نكونوا عارفين وحافظينهم هما هادو. اول حاجه غنجي نكتب لي برونون بيرسونيل اللي هي je, tu, il ou nous ou vous avec s ou bien elle avec s. اللي خاصنا نكونوا عارفين اننا غنجيو نشدو هاد لو فيرب هذا ونباريو على التيرمينيزون ديالو اللي هي او ار ونخليو غير لو راديكال. هذا هو لو راديكال ديال لو فيرب. لو راديكال هذا هو لو راديكال ديال لو فيرب، هو هذا. حتى التي هذا هو لو راديكال، وهذا هو اللي غنقدروا نصرفوه. كنباريو على لا تيرمينيزون اللي هي او ار كنحيدوها وكنحتفظوا غير بلو راديكال. لو راديكال هو هذاك الشيء اللي كيكون قبل من لا تيرمينيزون ديال لو فيرب اللي هي هنايا او ار، حيدناها وخلينا غير لو راديكال اللي غنجيو نحطوه هنا. غنحطو حتى التي وغنعاودوها هنا ونعاودوها اونكور هنايا وهنا وهنا. كنعاودو غير لو راديكال كنزيدو لي تيرمينيزون ديال كل برونون بيرسونيل اللي خاصنا نكونوا حافظينهم. كنعاود وكنأكد خاصنا نكونوا حافظينهم. هنا كنزيدو او، وهنا كنزيدو او اس، وهنا كنزيدو او، وهنا كنزيدو او ان اس، وهنا او زد، وهنا او ان تي. وهكا كنكونوا صرفنا فيرب ديال البروميير جروب في البريزون، وخاصنا غير نكونوا عارفين لي تيرمينيزون وكيفاش شنو نخليو في لو فيرب باش نصرفوه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.